اكتر غلطة كلنا بنعملها وقت الفطار وممكن تكون سبب في التعب والخمول بعد كده، وهي ان اول ما اذان المغرب يأذن تنزل على حلة المحشي على طول. تعالوا نشوف الطريقة الصح للافطار واللي النبي صلى الله عليه وسلم كان بيعملها. اول حاجة تفطر عليها التمر مع الماء. النبي صلى الله عليه وسلم كان بيفطر تمر، وده مش صدفة. العلم الحديث اثبت ان التمر يحتوي على سكريات طبيعية بترفع مستوى السكر في الدم، وبالتالي تعوضك عن نقص الطاقة اللي حصل خلال اليوم. يعني الافطار على التمر مش بس سنة نبوية هتاخد عليها حسنات، ده كمان مهم لصحتك. وعايزك دايما تكون عارف طالما حبيبك صلى الله عليه وسلم وصاك بحاجه تبقى مفيده لك ولصحتك. تاني حاجه الشوربه، خصوصا شوربه الخضار وشوربه العدس، لانها هترطب جسمك وهتعوضه عن السوائل المفقوده، وكمان هتهيئ الجهاز الهضمي لاستقبال الاكل اللي داخل. تالت حاجه طبق السلطه، لانه بيحتوي على الياف هتسهل جدا عمليه الهضم، وكمان هتحسسك بالشبع بسرعه، فبالتالي ما تاكلش كتير وتحافظ على وزنك. رابع حاجه مصدر غني بالبروتين زي اللحوم والاسماك او العدس او البيض، ويفضل تخلي البروتين مسلوق او مشوي عشان ما تحسش بالتخمه بعد الاكل. واخر حاجه مصدر غني بالكربوهيدرات زي الرز او البطاطا او العيش، اللي هتمدك بالطاقه لفتره طويله، وكمان ما بترفعش مستوى السكر في الدم بسرعه زي الحلويات. نيجي بقى للحاجات اللي لازم تبعد عنها، بس قبل ما اقول لك عليها ما تنساش تحط لايك وفولو وشير. اول حاجه المشروبات الغازيه، لانها بتؤدي لانتفاخات وعسر في الهضم. تاني حاجه المقليات، لانها تقيله على المعده بعد ساعات الصيام. واخر حاجه الحلويات بكميات كبيره، لانها تؤدي لارتفاع مفاجئ في السكر، وبالتالي تحس بالتعب والخمول. بس كده يعني لو طبقت الحاجات دي مش بس هتحافظ على صحتك، ده كمان هتاخد عليها اجر بالنيه، لانك بتتقوى على العباده والصيام. بس كده، وفي النهايه جايب لك مفاجاه، وهي الموجوده في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث لا ترد دعوتهم، ذكر منها الصائم حتى يفطر. وقول الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي مخاطبا عبده يوم القيامه: انك ما دعوتني دعوه الا استجبت لك. يعني عايزك دلوقتي تجيب ورقه وتكتب فيها 30 دعاء، وتدعي كل يوم واحد على الفطار، وان شاء الله تطلع من رمضان محقق كل احلامك وامانيك. بس كده، وفي النهايه لو عجبك الفيديو ما تنساش تحط لايك واشتراك في القناه وتبعت الفيديو لاصحابك. كان معكم بلال ماجد.